تحسس القصبات الهوائية شنو نسوي له؟ اكو عندنا 5 مواد نستخدمها للقصبات الهوائية كعلاج للرئتين، للقصبات الهوائية، للأغشية المخاطية بصورة عامة. شنو هي المواد؟ تاخذ ملعقة، تاخذ يلسون المواد، يلسون، نعناع، زعتر، بابونج، ورد ماوي. ذني 5 مواد: يلسون، زعتر، بابونج، ورد ماوي، نعناع. ذني ال5 مواد اخذ منهن كميات متساوية، اطحنهن، واخذ من عندهن ملعقة من هذا المخلوط، من هذا المطحون، اخليه على لتر مي، واخلي وياه ملعقة عسل، واخليهن على النار. اتبخر به، اشتم البخار مالته، هذا البخار يدخل للرئتين، يعالج شكو مشكلة بالرئتين. العسل لما يدخل على الجروح يعالج الجروح، يعني اذا اكو مشاكل بالرئتين، جروح، بنفس الوقت هو معقم، قاتل للبكتيريا وللجراثيم والفيروسات العسل. فلما يدخل للرئتين عن طريق البخار راح يعالج دني. وعندك الزعتر ممتاز للرئتين، يوسع القصبات الهوائية. البابونج ممتاز، هم يقتل الفيروسات ويعالج الالتهابات. الورد ماوي كذلك ممتاز للشعب الهوائية. بعد شنو عندنا؟ النعناع ممتاز للرئتين، كلش ممتاز. يعني ذني كلها المجموعة، الخليط كله راح يشتغل عندي على الرئتين والقصبات الهوائية. زين. ف تاخذين من عنده قدر كوب تشربونه، وتشربونه ايا كان، امرأة او رجل، ويتبخر، يشم البخار مالته. ان كان طفل او كان كبير يستخدم له. وايضا يستخدم للسعال، للقحة، فعال جدا للقحة. يعني اللي عنده قحة هذا نفس العلاج يستخدم للقحة والالتهاب القصبات الهوائية والتحسس القصبات الهوائية. ونسأل الله الشفاء للجميع.